حسيت ليلة زي انت فينو خلي بالك الشمر كده واحد ما شاء الله سعودي. احسن شاي في العالم هذا ايوه كويس. احسن شاي ايوه وقت شوف سعره قسل لازم هو سوا سوا. ايوه ما شاء الله. انت يسوي شاي هو ما ياخذ. ايوه هو كلام لا انا ما ياخذ وانا يسوي شاي هو بس حاضر. ايوه والله ما في شاي ما عليه ما بس احب شيء نفس ثاني عشان ما بيسوي زي انا. ايوه وقت صديق جماعتي هو بس شاي عليه خذ هذا صحيح شاي. ايوه ما شاء الله شوفه مغراف ما شاء الله. مغرب ايوه جد कभी कभी तू भी करना ही आना ये आए لا انت في ياكل بيض ايوه والله वो بدل زي انتبه بيت كويس. ايوه بعدين هذا مشكله. اذا اكل بيت بعدين نسوي خير تعال هنا. ايوه ان شاء الله ان شاء الله اسوي جروب. مصيبه كبير كبير. والله ديار هذا الصوت والله قفل الباب مضبوط ثلاثه قبله انت كمان يفكوا كمان ثلاثه قبل. شيك سياره اول والله شغل سياره والله شغل سياره. ظفر गाना बता गाना बता كيلو كلام जड़ बता लैला लैला दोस्ती يلا كلم ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे. ايه اعرف هذا هذا عارف هو كلام والله غني او دوستي हम नहीं तोड़ेंगे हम मगर इस तेरा साथ ना छोड़ेंगे वाह नहीं तोड़ेंगे हम मगर तेरा प्यास ना तोड़ेंगे. هذا ما شاء الله مية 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 مية. ليلى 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 تن أسيتو ليلى تن أم تيتي من ترمس ليلى ليلى انت السوق سير طيارة سوق سيارة أنا طيارة خلاص دين سيارة بس سيارة أول هذا سيارة سكين طيارة دين كبير ممكن اسمه بعدين يطلب واحد ثاني يشوفه أنا يجي واحد. سوا سوا أنا ايوه عندك صاصة كويس. مية مية. والله أنا أشوف أنت السكر فيه ينزل سكر؟ سكر كويس ده. هذا ايش في ملة ولا ايش في بخارات انت تاكل؟ هو سوي كذا ما في مشكلة انت اصحى من النوم بس ما تغسل وجه لا ما غسل قوم تعال شوف مختار تعال شوف زفر سفاري عشان السكر ينزل. انزل ايوه لا والله في سكر كويس. إلا كبهونا جديد سكر والله في هذا هو كلام أنت لازم سوي فوق ما في فوق أنت سوي هو كذاب. انا ما كلمت انت خوف انا اقول انت شوف هذا وجه سكر يجي 100 صح عليك؟ اي يعني هو غسل سيارة لازم نفر سوا سوا موجود هو ما في حال. ما في سيارة بس ما غسل وجه هذا أيوه أيوه وجه ما في سيارة هذا لا أنا أقول سيارة बारे जफर सफारी صبر صباري زبر زبري कैसी है तुम्हारी انت كلم اسمه ايش؟ صبر. ايوه زبر زبري انت قول ايش عيب هذا كلام. أيوه هذا عيب انت يعرف هذا كذا. سفري سفر نهي سفر नहीं صح نهي नहीं اي النهي نهي اي النهي اي اخر
नहीं है क्यों क्या पर गिल्लत अदब अब नहीं छोड़ेगा आता नहीं पकड़ गिल्लत अदब नहीं छोड़ेगा इधर هذا पकड़ेगा كلام ما في كل بالك करेगा तो अपना बस बस माँ खिलाना क्यों चाहिए ايش يقول صب ايش जफर सुपारी زفر ايوه زفر زفر هذا حقك لا اسم جعفر جعفر يعني ايش اسم جعفر. عربي؟ ايش اسم. اسم يعني زفر عربي يعني معناه ايش اسم زفر هذا شفته زيه هذا نحن ياكل دجاج ايوه بعدين في صحن شويه زيه مويه ايوه هذا زفر شوربه عرفته عارف هذا يعني شوربة، أيوة. زفر ايوه هذا زفر هذا زيه لحمه لما انت يحطوا نار بعدين هو في يطلع ايش يطلع زي زيت كده ايوه ايوه هذا اسم زفر بالله والله انت زفر لازم انا اسوي بس اسم انت ثاني ما في أركبه. انت ما في لحمه يحطوا نار بعدين يطلع الزيت انا لازم اركب هذا اسم ثاني ممكن انت في قدر ايوه جعفر كويس هذا جعفر جعفر لا كويس جعفر يعني جعفر هذا زيه يعني زيه زيه هذا ايش رايك خليني اصبر شويه زفر يعني ايش؟ هذا يعني زي انت زي هذا في الليل الساعة 2 اصحى مم. يشوفوا ايش؟ يشوفوا ايش اسم؟ هذا كل بيت بنزيد هذا هذا لا بعد زفر هذا والله مشكلة مشكلة هذا لا لا هندي مين زفر عزومة ليه غير اسم؟ لازم غير اسم بعدين انا اسوي لازم شيء يعني جيب حلاوه جيب عفله ولا اي شيء لازم لا هو اسم برياني برياني كويس مو اسم انا هو غير يبغى يغير اسم دحين اسمه زفر غير اسم انت غير اسم؟ ايوه ليش غير اسم؟ هذا ركب جعفر كويس هذا جعفر ايوه هذا في خوف جعفر جعفر اوه جعفر جعفر الله ما شاء الله شوف زيه صبا دقيقة سبالة دقيقة بعدين شنو؟ والله ذاك والله انت ما شوف شفت بعدين هنا كبير هذا معلم اول يجي هنا يسوي صبه طب يجي كبير والله كبير شنب كبير هو يقول انا يسوي صبه انا ركز هنا شوية كبير سبالة ايه هذا يصير ايش؟ عتريس ايوه عتريس ايه ايوه ما في يجي ان شاء الله هذا صديق امير قريب مره والله ايوه انت يجلس مع امير ما يعرف هو عارف هو صديق حقك دائما تجلس معه وقت الشرب لا هو الصراحة كله هندي يسوي هناك لا انت صديق حق امير انت عارف ولا ما عارف امير؟ امير معلوم ولا ما في معلوم؟ معلوم ايش يا امير؟ امير يعني ما شاء الله مدير كبير خلي كويس كده 100 100 100 100 كده خلاص ما في كلام